بالمتابعين طبعا بعد شوي بنوصل. وقف المقطع لين ما نوصل ووصلنا. ان شاء الله يعجبكم البحر، لكن تلخبطت ما ادري ليش كل شوي اتلخبط. دائما اتلخبط، لكن ان شاء الله يعجبكم. يلا هلا والله بالمتابعين. طبعا وصلنا للبحر، مرة حماس. وصلنا للبحر، شوفوا حتى التراب مرة كثير. في ناس وايد يجون عند البحر. التراب اللي يكون قريب من البحر يكون إذا كده يكون طين. الطين لو تشيله وتحطه بمويه راح يطلع كائن غريب جدا. قرب. لا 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 بالله لا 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 والله يا محمد. وصلنا. ها باخذ التراب. هذا هو التراب اللي انتم تقولونه. هذا هو البحر. ها محمد شوف تسوي شيء. طب افسخ نعلتيه. امسك الكاميرا ودك تسبح؟ اي والله. صورني. ارش هذا. لا تصور. امسك شوي. انت بس شوفني. شوف يا عيال، انا برسم زيك. بعد تختفي. تكفى امسك الكاميرا شوي بس شوي. فاضي لك. لا والله بالبحر. شوفوا قاعد يرسم عام 2020. ما ادري ايش ارسم. يلا ايوه والله يا عيال بلا. بسم الله الرحمن الرحيم. المايه انتبهوا. طبعا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسوا اللايك زي ما اقول لكم. اسف جدا ان المقطع شوي قصير، لانه يعني ما اقدر اصور بالبحر وما اقدر اسبح، راح اوقف المقطع. ان شاء الله المقطع عجبكم. اوكي يدي وسخة عشان اوقف المقطع. انا يلا مع السلامة. 1 2 3.